انا هتوهك، انا هوصلك لمرحله ما تبقاش فاهم انا بقول ايه. بس فكره هي دي اللوائح، الماده 6 على 18 والماده 4 على 20 والماده 5 على 33. انا مالي كل ده؟ انا كمشجع كوره مالي بكل ده؟ ليه خدتوني من مشجع كوره ان انا المفروض بفتح التلفزيون اتفرج على كوره واقعد احلل واقول النهارده التشكيله كان 4 3 3 والتشكيل كان 3 4 3 و3 5 2 وفتح الوينجين وقفل الوينجين وافتح الراوتر واقفله والكلام ده كله. خدتني انت بقى من الكلام ده كله وديتني للوائح، وديتني ان انا مشجع كوره للوائح. اهم حاجه في ناس بتصدق وفي ناس مصدقه فكره ان هو ده دي اللائحه يا جماعه، دي اللائحه ودي الاجراءات، وفي ماده بتاع 7 على 16 بتقول كده، وان ده ظرف قهري وان دوت مش عارف ايه والكلام ده كله. هو حد